السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من المقام، راه عندي واحد فيديو والله ما بعثها. المقام كنت انا وتوفيق بال vélo، صافي واحد une quinzaine de jours، والله ما بعثها، راه قاعدة في التليفون. واليوم راه في المقام، كانت عندي واحد الصالحة، تلاقيت مع واحد خونا، وهذا هو. راني نتقهوى، بغيت ندير لكم فيديو. رانا هنا، راهم يساووا على بالكم هنا المقام، راك تشوف côté اللي من ساو، بقات غير هاد الطريق هنا، راكم تشوفوا راهم مقراطينها باش يديروها كودرون بعد معاناة كبيرة. الحمد لله يا ربي، مزيان اللي راهم يساووا، même في ال centre-ville ثاني قلعوا les travaux، parce qu'on a galéré هذيك la période هذيك، صحاب الحوانيت مساكين. الصيفه هذه فوتناها كحلة بالتراب والغرقه. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. وراه جا والي جديد، نتمنوا الحياة، نتمنوا الولاية تاعنا تكون من احسن الولايات، وحنا نبينوها في احسن وجه. هنا قلت لكم رانا في المقام، راه اوتيل ايدر، رانا نتقهووا. انا اليوم ما نوضش بكري، راها الساعة شحال؟ راها 11:15. غادي نهود غير البارح. شوفوا هذيك علي اسماء كيسموها، واحد هذاك انا نلغى خوخ مطبق. واحد ولا وحده خطره قال لي commentaire سماها لي كيسموها، انا نسيتها، ننسى، ما نفد في راسي. هذيك حبه تاع خوخ كيف فطرنا البارح انا وتوفيق، حلوة vrai حلوة. ايا قول شوف، كنت قعدت كي قضيت دروك صالحه، قلت انا دروك ندير نهود دوك اللي obligé نهود centre-ville، ما غاديش نقدر طاكسي باش نروح centre-ville. دوك نوريكم منها طاكسيسه من المقام حتى للسوق الفلاح تاع البلاد. تما غادي نقصوا، غادي نروحوا مع هذا الطريق هذه هناك. شوف دوك نخرجوا من باطمه الطليان، ومن باطمه الطليان كي شغل رانا خارجين مع ريد سولي، حنا ما غاديش مع ريد سولي، ونخرجوا direct في لا ماكطا centre-ville. دوك تشوفوا شحال نديروا وقت، شحال راه الساعة 11:15. Après نقول لكم شحال نديروا، عندنا كاع واحد 10 minutes، un quart d'heure trajet من شابه هذه كابسول هذه. صاي بدلت على بالك، mais ما راش كاين ماكسويل، راني نضرب كابسول 10,000. الواحد كيفاش يبيعها؟ كاين يبيع 10,000، كاين يبيعها 8000. خير ندير قهوة بودر، هذيك عايه، هذيك مش مليحة. قلت لكم trajet من المقام الى سوق الفلاح، نشري نحط صوالحي ونعاود نولي نخدم، خاطر اليوم راني خدام. اليوم على العشية ندخل على الزوج ان شاء الله باذن الله، ما عندي وقت ضيق، نفطر نصلي الظهر نعطيها الخدمة. هذه هي. ايا واو 3 minutes déjà. راك راهم يساوها، ça fait plaisir. ولد عمي كلانا تراب. وهنا طاكسيسا اللي قلت لكم عليها، هنا كاين الحانوت تاع ال frangin. او مرحبا بكم مقام store. هذا الحانوت تاع frangin، هذا خويا الصغير، لا غير ما اميرال مزفتني هو يدبر راسه. هايا mise à jour tout type de démon، خاصها ال mise à jour وخاصها ال IPT وخاصها. هنا كاينه حاجة اللي واعرة، الطريق هذه واعرة كيفاش تقطع هنايا. هذه واعرة، لا راني نقطع نجري، ها والله لا راني نجري. كاراتيكا وهنا طاكسيسا، دوك نخرجوا direct راهم باطمه الطليان l'Italie. Déjà كنت عند ال frangin نقضي في واحد صالحه. اليوم تانيك نهار شباب بالضايع. دوك تشوف منا طاكسيسا عندك، قلت لك maximum 10 minutes راك في centre-ville، تخرج direct في centre-ville. بغيت نوريكم كي شغل كي غادي نفهمكم كي شغل انت راك هنايا sur place، راك فاهم في l'Algérie، وراك منا تقهويت في المقام وراك غادي centre-ville. صحيح هذا هو le but تاع les vidéos تاعنا، باش j'espère que فهمتوني شاني جمال le but تاع les vidéos تاعنا. هذا c'est un dépôt. درك نخرجوا عند السطاد هنايا. اليوم تاني كان نهار شباب، في الليل راه البرد وصوالح وكلشي، وفي كي تجي الحشيه 11 كيما يجي كيما دروك الوقت اللي رانا فيه تاع دروك يتزايد الحال، كي شغل الحموان، راك فاهم؟ c'est normal، ولي حاجه كاع اللي تجي من عند الله عز وجل مرحبا بها. حنا غادي نروحو منا باش ما ندخلوش في حنا رانا في باب الضايع. عجبني داك الخوخ تاع كي حلو. déjà بغيت نشري الخوخ البارح، c'était prévu نشري خوخ، سقسيته قال لي هذاك 45، كاين واحد 45 بصح شباب calibre، يجي هذاك يجي كي شغل صفر شباب، وعجبني. en espérant كون نلقو، كون نعاودو نلقو كيما تاع البارح اللي خونها توفيق. السيد قال غيديها توفيق فينا باستي، وواحد دار له شلملم، بالك شفتوها في la vidéo ثاني، خون له واحد جوا ما يعرفش مسكين bien sûr. l'Italie نشرو ثاني الخبز. اليوم راني خدام قلت لكم l'après-midi ان شاء الله. هذه هي، كون ما تخدمش ما وكانت عندي ثاني واحد الفيديو واحد اخرى، كانت عندي واحد الفيديو ما بعثتها لكمش، لكم بعد نبعثها لكم. هادو على بالكم هادو les bâtiments هنا، نعقل انا واحد الوقت كي تجي الحملة كان صاري problème تاع حمله هنا، في surtout في هاد البلاصة هنا باب الضايا، مشت اللوندو هنا، على بالك يطلع الحملة حتى ال rez-de-chaussée. والله لا كانوا يعوموا هنا هادو. شحال من واحد هذيك l'époque باع les appartements هنا على خاطر الحملة، mais دروك الحمد لله دروك ما راهش الحملة. نعقل كنا نجيو نقارعوا الحملة تجينا ما طريقت ليها. انعام الشيخ في les années 90، شو نعقل الحملة تاع 86 راني حكيت لكم عليها، كنت راقد انا نط 86 كانت عندي 6. كي نط لقيت الماء في الحملة في الدار داخل، ثاني دخلت خسرت لنا les frigidaires، خسرت نعقل طلعنا كاع صوالح فوقه في ال premier étage. الحملة تاع 86 جات fort، شكون اللي يعقل عليها يحط لنا commentaire تاع 86. ومن بعد جات deux fois ولا trois fois في les années 90، بصح ماشي كيما تاع 86. تاع 86 نعقل عليها parce que كي شغل قعدت لي في راسي، كنت راقد كي نط في البلاصة اللي كنت راقد فيها، في البيت اللي كنت راقد فيها لقيت الحملة قعدت لي في راسي. تاع الاخرين كنا préparé تاع كانوا يديروا الناس، كانوا يديروا في كنا نديروا في البيبان bon، كنا نجيبوا كيقولوا لهم شتا كنت normalement فوت من ليها، معليش نروحو من هنا، هذه درتها لكم معليش نعاودو نولوا من هذاك المقاطع اللي فاتت من كنا بالفيض. كنا نديرو des châssis تاع الرملة، وكانوا واحد الوقت عند واحد des châssis صغار كانوا دايرينهم من كان الارهاب وكلش، كانوا جايبينهم للشرطة ولا كيسموه كلش، des sachets تاع كانوا يمدوهم لنا تاع الرملة صغار اللي كانوا يديروهم protège، ماشي رملة تاع gravier صغير هذاك. السلام عليكم. الله يجازيك، بارك الله فيك. صحيح trois huit ال gravier داك الصغير هذاك اللي كيسموه، كنا نديرهم عند الباب هكا كنوجدوه باش ما تدخلش علينا الحملة. وكاين الناس اللي كانوا عند البيبان par exemple كيما هكا عند الباب، كاين اللي بنا شرا حديده من عند ال soudeur وسوداها ودار حديده كيما نقولوا حنا في les deux côtés، هذيك الحديدة كيجي غير يبلاصيها، راك فاهم، وزيد يدير فيها الرملة وكلش باش الحملة ما تفوتش. en tout cas كانت كشفتنا الحملة واحد جاتنا واحد 4 fois ولا 5 fois، بس اعتقد 86 هي الواعره. en tout cas حنا خسرت لنا كلش في الدار، frigidaire، cuisinière. قلعنا الشيباني الله يرحمه، طلعنا كاع الصوالح فوقها. على بالي بلي كان شحال من واحد يسكن بالعباس والله ما يفوت مع هذا الطريق. كاين هذاك اللي يبيع الحمراء ندي عليه هذاك اخينا. يبيع الحمراء، ندي عليه الحمراء ومن تما نهوج. راها déjà الساعة راها 11:25. حنا رانا خارجين direct في كايسون. هو اخينا اللي يبيع الخبز هنايا.